جدان شوفي شو جبت لك. وين مالها هون؟ يا ترى وين راحت؟ وينها؟ خلص الموضوع طلع عن السيطرة أغاستيا، خليهم هنن يشوفوا شغلهم. أغاستيا بترجاك وقفهم. أنا لازم لاقي جدان قبل ما توقع حالها بشي مشكلة تانية. وين أمي عم قلك؟ لا تصرخي، أمك لساتها عايشة، بس أنتي ونحن اللي بنعرف إنه هي عن جد عايشة. أغاستيا ما بيعرف إنه هي عايشة، وإذا هو عرف ما رح يصدق أبداً. كيف بدك تقنعيه أنتي هلأ؟ عندك دليل أو شي مقنع؟ جدان! وينها هي؟ أنا أبداً مو بحاجة دليل. وينها أمي؟ قولي لي وينها؟ لو سمحتي قولي لي وينها، أنا بدي أشوف أمي هلأ. وينها؟ ماما! ماما! شو مسكينة، شو البيبي الصغيرة بدها تبكي؟ الطفلة بدها أمها هلأ لو سمحتي. بكفي بقى نيا. وينها أمي؟ قولي لي. أنا ما رح أقول لك وينها. لا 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 لا. ماما. يلا ابكي كمان. ماما. جدان مالها هون كمان؟ وين ممكن تكون؟ جدان! انتو ما رح تفهموا مو هيك؟ احكوا. احكوا بسرعة، وينها أمي وإلا يا ويلكم؟ يلا قولوا لي وينها أمي هلأ؟ أنت شو عم تعملي جدان؟ احكي ولا بقتلك. جدان! جدان! اوعكن تستهينوا فيني، أنا عم حذركن ها؟ لأنه بعرف منيح دافع عن حقوقي. بدكن تقولوا لي وينها أمي ولا بأذيكن؟ اسمعي نيا، وأنت كمان اسمعي يا حماتي، آخر مرة بسألك قولي لي وينها أمي؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.